السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى انكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله وتكون احوالكم طيبه. كي دايرين البنات؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع الصهودات؟ كي غاديين اختي مع العطله؟ كي غاديين مع شقاكم، مع روتيناتكم، مع اموركم ديال الحياة بصفة عامه؟ نتمنى انكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. فيديو جديد البنات، روتين جديد كيف العاده، واكيد طاقة ايجابية جديده. فيديو ديالي ديال اليوم بديتو معكم من الصباح في السطاح. كنت هنايا كنصبن طابيات ديال بيت ولادي، حيتاش غادي نضرب له ان شاء الله تخميله. كيف قلت لكم في الفيديو اللي داز، راه دازت عندنا واحد الازمة ديال الماء، صافي كيبان ليا عرفتي كلشي موسخ، كلشي مرون، كلشي معلق. صافي اختي هادشي اللي كاين. صافي ان شاء الله غادي نبدا نخمل هكا الدار شوية بشويه، غير دوكا دوكا بشوية عليا. راكم عارفين بحكم ما عندي ما بين الخدمة والدار وداكشي، فوق ما هكا كيكون عندي وقيت كنحيد عليا شوية وصافي اختي هادشي اللي كاين. المهم الفيديو ديال اليوم صورته على يومين. النهار الاول صبنت الطابيات في السطح في الصباح، صافي من بعد هبطت لداري قديت شغلي tranquille وداكشي. واليوم الثاني هو هذا اللي كنصور معاكم، بديتو مور الغدا كنخمل هكايا فيه البيت. فاول حاجة بديت بها البنات هي كوفرليات وال rideau، حيدتهم اختي باش يتصبنوا، باش هكذا الكوفرليات ان شاء الله نطويهم، حيت ما غاديش نعاود نفرشهم، غادي نطويهم ان شاء الله وهما نقيين. وال rideau اختي باش نغسل السرجم وداكشي، باش حتى ال rideau ان شاء الله منين نسالي نردو يكون زعما نردو في بلاصتو يكون نقي. فهادشي اللي كاين. قبل ما نسى البنات، مرحبا بالناس الجداد اللي التحقوا بالقناة، شكرا لكم، شكرا على اختياركم. معكم نجوى من مدينة مكناس، مرحبا بكم والف مرحبا. ما تبخلوش عليا ب like واي تعليق اي سؤال، انا هنايا رهن الاشارة. صافي اختي هادشي اللي كاين. المهم كيف قلت لكم بديت حاشاكم زعما بالحاجات الموسخين، ماشي موسخين ولكن زعما هكذا نحيدوهم وصافي. راكم عارفين النفس ديال الناس، الوليدات كيكتبوا تيخويو الماء، بزاف ديال الحويجات. صافي درتهم هكا يتصبنوا، ودرت حتى ال rideau زعما درتهم على جوج دورات، غير كنشرح لكم شنو كاين وصافي. ايوا صافي اختي هزيت السرجم حتى هو ديتو حاشاكم للدوش باش تما غادي نغسلو ان شاء الله. ايوا صافي باش زعما منين نسالي وداكشي ونرد السرجم. خلاص طابيات كيف قلت لكم راني صبنتهم البارح، يعني ما نجي فين نسالي غادي يكونوا نشفوا، وال rideau حتى هو غادي يكون نشف، حيتاش تبارك الله واحد الصهودات وواحد الحرارة راه ماشي نشف غير ال rideau، راه شنو ما كان راه ينشف. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين. المهم ها نتوما مع la vidéo، نتمنى انه يكون عاجبكم وما تكونوش قنطانين، ومرحبا بكم والف مرحبا. خلاص الناس القدامى اختي راه ما تحتاجوش الترحيب، راكم زعما دياولي مالين الدار، فمرحبا بالجميع. ايوا اختي اول حاجة بديت بها هي البلاكار. صراحة نقص عليا شحال ديال الحويجات. المهم كنت déjà جامعه حوايج الصيف، ولكن دابا زدت عزلتهم اللي ما عندي ما ندير به. صافي جبت لهم هكا اللعب ديالهم بحكم دابا صافي القراية سالات. صافي رصيت ليهم شوية، جمعت الكتوبه، جمعت الشكاكر، جمعت صافي وجبت لهم هكا اللعاب. وعاوتاني هكا الجهة ديال البنية حتى هي رصيتها. صافي زدت زعما زدت عزلت مزيان غير اللي غادي تلبس، اللي هكا صغير عليها شوية. صافي حيدت كلشي حيدتو عليا. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين. فلتريت ليها بيجاماتها، مقبطاتها، سكانها، خلاص هنا الملابس الداخلية ديالها وال couches وداكشي. ايوا صافي وعزلت كل حاجة بوحديتها. وصافي اختي هنايا منين رصيت البلاكار صافي خرجت النوامس المطلات برا باش ما يفزقوش ليا حيت غادي نغسل السرجم. ايوا صافي خلاص الزاج غسلته في الدوش، بقى ليا غير هاد ال volet نغسلو دابا. ايوا اختي نتمنى يكون هذا الفيديو هذا اختي دار فيك شي شوية ديال ولا زرع فيك واحد شي شوية ديال الطاقة الايجابية. اللي عندها اختي شي بلاكار تنوض تطويه دابا، واللي عندها اختي شي بيت تنوض دردق عليه دابا. شوفوا بالنسبة للشقه في الصهد راه خصك غير تبداي، والله القسم البنات الا خصك غير تبداي صافي، من بعد كتستانسي، كيعجبك الحال مع الماء، مع كتفزقي، مع هذا، صافي هي هادي. ايوا صافي اختي، هنا بديت كنرد كل حاجة بلاصتها. بعدا البنات هذاك ال coiffeuse اللي عندي تما، داك المجر الاولاني تهرست له السكة، فديتو عند السيد يصايبوا ليا، مازال ما جبتوش. ايوا صافي خلاص، الطابيات كيف قلت لكم راهم نشفوا تبارك الله، راه من البارح اليوم. ايوا صافي اختي، نرد كل حاجة بلاصتها وها نتوما معايا. وصافي اختي، هنايا دزت نفرش ليهم ليزور، من هنايا شريت ليهم يزور جداد. المهم نتوما عارفين عندي ولياد وبنيته، يعني ما كيمكنش ليا مثلا ندير ال thème ديال الولاد وما يمكنش ليا ندير ال thème ديال البنات، حيتاش عندي زعما بيت ليهم بجوج. فداك الشيء علاش كنحاول دائما انني ناخذ لهم شي حويجه اللي كتكون nude، شي حويجه اللي تكون محايده، باش اختي ما يتقلق الولد ما يتقلق البنت، ما يقول لك انا رديتيني بنت، هي ما تقول لك انا رديتيني ولد. صافي. واصلا صراحة دوك les chambres اللي كيكونوا فيهم الرسومات وداكشي، انا تيبانوا ليا مملين. هكذايا لوين محايد صراحة كيجي زوين. المهم هادشي اللي كاين، خديت ليهم بحال بحال يزيروا مخيده ديالو. المهم كيجي وافيين الصراحه. انا السيدة اللي كناخذ منها صراحة ما كنبدلهاش، حيتاش عندها la qualité ديال الثوب، la qualité ديال الثوب زوينه، la qualité ديال لاستيك aussi. ها نتوما شوفوا شوفوا، كيجي هابط على الماطله، متر 90 على 90. وصافي اختي، هادشي اللي كان. انا نفرشهم دابا ان شاء الله وغادي نرجع معكم. ايوا صافي اختي، هادشي اللي كاين. المهم هنايا دزت كنلمط ان شاء الله نوامس. صافي، بالنسبة la chambre ديال الوليدات، انا كيف قلت لكم قبيلة عندي مشتركة ما بين وليد وبنيته ياكو، فكنبقى دائما في ال basique، كنبقى في الالوان اللي هما يا nude. ان شاء الله مازال باغا ناخذ ليهم شحال من حاجه، بحال البيرو، بحال ان شاء الله تريه، بحال veilleuse، بحال شي bibliothèque. غير دابا عرفتي شكون اللي معكني؟ الا جينا نقولوا البيت صغير، البيت صراحة صغير، ما عندوش espace كبير. يلا يلا داك ال couloir ديال بيتهم فاش كيلعبوا، فهمتوا؟ يعني الا درت شي، خصني ندير شي حاجة اللي تكون suspendue ولا. المهم مازال ما لقيتش شي فكرة الصراحه، ومازال ما لقيتش شي نجار اللي غادي يجيني على الكانه وغادي زعما يخرج ليا شي حاجة مبدعه، فهمتوا؟ ما داكشي مبدعة باش ما تاخذش ليا المساحه، هذا هو القصد ديالي، فهمتوا؟ حيتاش انا قلت لكم هذاك ال couloir الوحيد اللي عندي فيه كيلعبوا، يعني الا زيرتو لهم مثلا bibliothèque و bureau صافي، يعني ما بقى لهمش، يعني البيت ما غاديش يكونوا كيرتاحوا فيه، فهمتوا كيفاش؟ وصافي تما البنيته في داك ال couloir نيت عندها واحد الطبيله كترسم عليها، تلون عليها، فهمتوا؟ يعني كيبقى لهم فين يتحركوا مع بسلامتهم، باقيين صغار، فضروري اختي ما يمكنلكش تزمتيهم، فهمتي؟ يعني انا المساحة اللي دايرها لي في البيت، ولكن ان شاء الله يا ربي الله يوفقني مع الدخول المدرسي ان شاء الله غادي نكون طرقت هذا المسمار، وان شاء الله اي حاجة خديتها ولا اي شي حاجة زوينة غادي نبارطاجيها معاكم ان شاء الله. فصافي اختي، هادشي اللي كاين. المهم كان هذا هو البيت من بعد ما سيقته وساليته. صراحة ضربت ليه فركه، والله القسم عرفتي ريحه النقا كتعطي منه ريحه جافيل، كلشي نقي، الزرابي نقيين، ال rideau نقي، السرجم نقي، يزورا جداد، الله على راحه. المهم انا هذا اختي الراحة النفسية ديالي، شكون اللي بحالي ما عرفتش. ايوا صافي اختي، هادشي اللي كاين. من بعد ما ساليت كنتفاجئ. المهم اليوم البنات اللي كنصور لكم فيديو العيد ميلاد ديال ولدي، سمحوا لي، ولدي عنده دابا كمل 9 سنين. فحنايا كنا شنو عوالين، حيتاش هاد la vidéo كنصوروا معاكم في وسط السيمانه، كنا عوالين ان شاء الله حتى ان شاء الله الاخر ديال السيمانة وغادي نتجمعوا هكذا وندير انا شي حاجه، الله يجعلني ما ندير غير كيكه، راكم عارفين كل واحد خيرو في دارو. المهم تحلقي واحد شوية على الطبلة وهذا. فكنتفاجئ ان باباه جاي وجايب ليه حلوة بحجة انه زعما ما يخالفش ليه نهارو، صافي تزاد اليوم بحال اليوم زعما صافي نديرو له l'anniversaire، وانا ما موجداش وقياله زعما شاقيه وداكشي ما صافي ما وصافي. يعني راه حيتاش انا الروتين بديتو معاكم مور الغدا. وعاد التصوير زعما كياخذ الوقت وداكشي. صافي ما بقاليش الحال مثلا فين ندير كيكة ولا ندير هكايا des mini quiches ولا مثلا des mini pizzas ولا صافي ما بقاش. ف dépannيت اختي بداكشي اللي عندي. المهم دوز نهيرو زوين، فرحنا به، خدا تصيورات. المهم راكم عارفين عيد الميلاد ديالنا بيناتنا، كنت غير انا وباباه واختو وهو وماما، فهمتوا كيفاش؟ يعني غير بيناتنا. وكان ولد خويا باش ما ننساش، كان ولد خويا مع مصاحب هو وياه، كابرين بجوج وداكشي. صافي هادشي اللي كاين. المهم عيد الميلاد ما كانش نهائيا في الحسبان، قسما بالله جا في اخر لحظة، وتا انا ما بغيتش صافي نعكس له نقول له لا تسنى حتى السبت وهذا، صافي خليته هكاك. فصافي هادشي اللي كاين. حتى من العصير ما بقاش ليا الوقت فين ندير البنات. المهم داكشي اللي جاب بابا هو اللي حطيته، حلوة راكم عارفين مع الدراري، شيبس، خدينا لهم شوية ديال المكسرات، عصير، المهم كاطو، المهم اللي قسم الله وصافي فرحنا به. وخدا التصويرات ديالو ديال العام ديالو التاسع، طولة العمر ان شاء الله. وصافي اختي هادشي اللي كاين. يعني حتى la tarte اللي خدا ليه، باش زعما نزيد ناكد لكم ان داكشي جا مزروب، ما لقاش لي personnaliserها ليه، ما لقاش لي كتب له فيه حتى السمية ديال الوليد. فصافي المهم ما عليناش. والصراحة والله القسم، شتي العيد الميلاد ديال ولدي دائما كيجي هكا، ما تيجي في شهر 6، يا اما كيكونوا عطله، يا اما كيكون العيد الكبير، يا اما كيكونوا الوليدات عندهم امتحانات. سبحان الله ديما عنده واحد القصه. عيد الميلاد ديال بنتي لا، كيجي في شهر 12، كيكون البرد، كيكون اللي عنده شي دار جالس فيها، تنكون programmée ليه، ندير غديوه ولا عشيوه، نعرض هكا على عكوستي، على شيخ، فهمتوا، نعرض على بابا، نعرض على اختي، خواتاتي، فهمتوا. كيكون شي شوية زعما عيد الميلاد ديال ولدي قسما بالله يمكن هذا الثالث اللي كيوقعوا فيه هكايا. واحد عيد الميلاد بعدا طولت عليكم في الهضره، ولكن انا راني حسبتكم دابا قدامي وجالسه كنتعاود معاكم. واحد عيد الميلاد كان جا مع العيد الكبير نيشان، يمكن عيد الميلاد ديالو ديال 6 سنين ولا ديال 7 سنين. صافي قلنا حنايا حتى زعما ندوزو النهار ديال العيد ونهار تاني عيد ناخذوا له حلوة وداكشي. فنسينا ما خديناش بعين الاعتبار بان المخبزات كيسدوا في العيد، ما لقيناش، لقينا واحد la tarte في واحد المخبزه مجليه في طرف مكناس، هي باش dépannينا ليه. عاوتاني من بعد يا اما تيجي مع العطله، يا اما تيكونوا مثلا امتحانات ديال الدراري فكنكونوا مدروكين. مهم هاد شهر 6 mauvaise affaire. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين. المهم كيف قلت لكم قبيلة فرحنا به، دوز هكا نهيرو، المهم عجبو الحال حيت دري صغير. غير حنايا دابا الناس الكبار كيخصك الطبلة عامره، فهمتوا كيفاش؟ المهم كتبغي ديري الحاجة على حقها وطريقها. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين. المهم الوقيته اللي كان جا باباه وقال لي ها شنو ها شنو، صافي هكا نصبت العشاء، نصبت العنقره البنات ديال الحولي كانت باقا عندي، صافي حيدتها عليا من الفريغو، نصبتها بشوية ديال البصله والزبيب وصافي ودرت لها اللوز. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين. درت شليضه ديال البطاطا والباربه وشوية ديال البصله، صافي هادشي اختي اللي كاين. جمعت الطبيله ديالي ديال عيد الميلاد ولا ديال نقولوا ديال ال goûter، حيتاش كانت في الوقيته تقريبا ال goûter مع ديك 8 9. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين. هنا في العشاء حتى ارتاحينا وشطحوا الوليدات ولعبوا، المهم راكم عارفين، عاد حطيت لهم هكا العشيوه وصافي هادشي اللي كاين. الا كنتي اختي وصلتي حتى لهنايا خلي لي عافاك قليب، حيتاش راه عاجبك الفيديو راه ما فيهاش نقاش، خلي لي تعليق زوين فضلا وليس امرا اكيد. حبذا لو انكم تباركوا لولدي عيد الميلاد، غادي نقول ليه يجي يقرا تعاليقكم. شكرا لكم بزاف بزاف البنات الا كنتوا وصلتوا حتى لهنايا، شكرا على المشاهدة مسبقا، شكرا على لايكاتكم مسبقا ايضا. نتمنى ان الفيديو يكون عاجبكم ولا عجبكم. نتلاقاكم على خير وبخير ان شاء الله في الفيديو الجاي. فكيف قلت لكم تسناوني، خليكم على القرص وديروا اختي abonner باش يوصلكم دائما الجديد. في اطار الصيف وكيف قلت لكم قبيلة ان شاء الله جايين فيديوهات زوينين. نسالي عليا غير هاد الروينه ديال التخمان، نخمل داري وداكشي، ياخذ ان شاء الله ولدي ال bulletin. فاكيد اي بلاصة دابا راكم عارفين الصيف الخروج يعني العشية كتكون طويلة، ان شاء الله نبقى نشارك معكم هكا خريجات، الا سافرت نديكم معايا. المهم هادشي اللي كاين، اللي درتها غادي ن partagerها معكم. غير كنطلب منكم حاجة وحده هي التشجيع، والتشجيع بشنو؟ بلايكاتكم، تعليقاتكم، ولما لا اختي partage، partager القناة ديالي مع شي وحده عزيزه عليك. شكرا لكم، بسلامه، bye bye.